قال جل وعلا الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون تقوابنا دم الذي يأمنوا إمنتاتشون بتقاران بشرك بمقارات ببعد إمنت يالك ألاقال أولئك لهم الأمن وهم مهتدون أتتال الناس على الله تشو أن من قد لن يالوت النرسونا تشو الله جل وعلا من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة بعلماتشن مرت تستكاكل إينا يتمالبت بالتقنا يالبت دستا يالبت إركاتا يالبت كل اللي يتمالبت الهيوت لما نور يهلون من يوتنا نقرقين علامة مياقن عن دينة الشاناتشو من عمل صالحا أي صلاحي ملكام ميبال ماني يومسر يدقر يسيرا بملكام مازد كمتو مكالكال سوتي ماستارك علم مقرات دعوة مادرك كشرك مكالكال كبدع مكالكال يشرك عينة مقلت يبدع عينة مقلت يبدع الرماجوتش الماستنقل ايه صالح بال عين الله فليكذب كلامي إذا كذبت أو أولت أو هرفت كان شاففك كان عمدتك وشدك هذا فليرد علي العالم علماء العالم من عمل صالحا نكرة في سياق الشرط للعموم من ذكر وأنثى أو أنثى وندم يسير وهو مؤمن ياما نسيون ملكام يسر وهو مؤمن موحد مالنا عقدي مالنا شرك للبت مالنا شرك الأكبر للبت مالنا شرك الأصغر للبت مالنا عندنا بدعة يلبت مالن بدعة ميا كفر بدعة الله يقال بدعة الله يأكل بدعة الله هلوناوي بدعة الله يمتأمر بدعة الله يمتأنس بدعة الله مسارتاوي بدعة الله أنصاراوي بدعة الله عند بوتا عند جيزة عند هنيتاو يميمات يبدعة ينتوشال كذي سلام يور وهو مؤمن ولا يكون المفتدئ مؤمنا يعني كاملا بدعولتين ميا كفر ما كفر بدعة الله ما يسكفروا بدعة راسه إيمان يقطعان بدعة ما يسكفر كورك السنة والطوال انتبه سوتنا كفرالون ميبالو سبحان الله عما يفترون إنيا بما كفر رجد باسمنا كل لالن بوازا بفزازا بقلد كاسمنا أنه وطعام يما كفرنا باسم ما سكبات مبتنيان يدلن وحيوننا إنما الإيش شأن كل الشأن في فهم النصوص وتطبيقها تلقوا نجا مننا القرآن حديث نفسه تكسو مرجعون ترتو سرالاي بماوات سوتي بلالك عنه انجي كذاوج اجل كافر مسلم ما رهنيا نيدل الله يكفرنا كفرنا نكفر من كفره الله ونكفر من كفره رسول الله ونكفر ايش من كفره العلماء يعني واجمعوا عليه إن لا ليه قديتاتنا ومن شاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا.